بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله هتكلم النهارده في موضوع جديد. احنا عارفين ان اهل السنة عندهم بيقولوا اصح كتاب بعد كتاب الله عندهم هو صحيح مسلم البخاري، لان صحيح مسلم البخاري بيقولوا ان جمع فيه احاديث الرسول يعني بكثرة. هو مسلم والبخاري الاتنين جمعوهم وحطوهم وقال تعبوا عليهم ويعني اتأكدوا منها، وطبعا نصهم غلط، بس المهم ان ده اصح كتاب عنده. طيب والشيعة عندهم ايه؟ الحقيقة احنا لازم نعرف كلياتنا ان احنا عندنا كتب موثقة 100% من الائمة الطاهرين بتوعنا، بس مش عارفة ليه محدش بيتكلم فيها. عندنا 4 أصول تحوي الكتب الرئيسية جدا، اللي هي دلوقتي هقولك ازاي. من أول الإمام الباقر والإمام الصادق كانوا عاملين جامعة كبيرة، وكانوا بيدرسوا عندهم فقهاء كتير، وكانوا كل ما يتكلموا، طبعا احنا عارفين ان الجماعة اللي راح دخلوا جامعات وشافوا المحاضرات ان لما الأستاذ يتكلم انت تكتب على أساس تاخد النقاط المهمة بتاعته. فكان تلاميذهم يعملوا كده، هو الإمام يتكلم وهم يكتبوا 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 يكتبوا. فجاء الإمام الصادق عليه السلام وقال لهم اعطوني الكتب اللي انتوا كتبتوا فيها دي. مسكها ونقحها ورتبها وشال الحاجات الغلط اللي فيها وظبطها تمام تمام، وقال لهم هذه الكتب تنتشر. بعد الإمام الصادق كل إمام جه وراه عمل نفس العمل، كل شيء يتكلموا أتباعه يكتبوه، أتباعه يكتبوه، وهو ياخد في الآخر الكتاب وينقح. أصبح عندنا 400 أصل من الأصول دي، طبعا كل أصل يحوي آلاف الأحاديث، إلى أن وصلنا إلى زمن الغيبة الصغرى. زمن الغيبة الصغرى جم بعض الفقهاء وجمعوا الكتب دي كلها وبدأوا يكتبوها في كتبهم، هم ياخدوا منها، يعني ياخدوا من نبع صافي، ياخدوا منها الكتب الحديث ويسجلوها عندهم. الفقهاء دول دلوقتي هقول لك اسمهم. أولهم الشيخ الكليني اللي هو عمل أصول الكافي. أصول الكافي يا جماعة ده كتاب موثق فيه جميع الأحاديث بتاعت الأئمة كلهم موثقة تمام تمام، يعني بيقول هو ما أخدش لا من هنا ولا من هنا ولا هنا، كله من 400 أصل من الأصول دي. يمكن أخد أكتر من 300 أصل كمان كتبها في أصول إحنا عارفين أصول الكافي 4 والفروع كمان 2 أو 3. المهم جه بعديه الشيخ الصدوق. الشيخ الصدوق عمل برضه من الكتب دي، استقى منها بعض الأخبار واستقى منها الأحاديث، وعمل كتاب اسمه عيون أخبار الرضا، وعمل كتاب تانية من لا يحضره الفقيه، وعمل كتاب ثالث اللي هو توحيد الشيخ الصدوق، وعمل كمال الدين وإتمام النعمة. ال4 كتب بتوع الشيخ الصدوق دول تاخدهم وانت مغمض عينيك ان دي كلها كلام الإمام، ما فيهاش تحويرات ولا تفسيرات ولا تغييرات ولا حاجة. الشيخ الثالث اللي هو الشيخ الطوسي، اللي هو عمل كتابين رئيسيين جدا اللي معظم دلوقتي المراجع بتتركز عليهم، اللي هو تهذيب الأحكام والاستبصار. الشيخ الصدوق ده ابنه للشيخ المفيد، وطبعا احنا كلنا عارفين الشيخ المفيد وعلاقته بالإمام المهدي عليه السلام. برضو الشيخ المفيد كان عنده كتب موثقة، واللي هو أهمها الإرشاد اللي هو ذكر فيه أحاديث موثقة من الكتب دي. يجي بعد كده الشيخ القمي، وكلنا عارفين ما فيش بيت دلوقتي من بيوتنا ما فيهوش مفاتيح الجنان. الشيخ القمي كمان أخذ أحاديثه من الأصول ال4، الزيارات والأحاديث وكل حاجة اللي عملها الشيخ القمي من الكتب ال4 دول، الأصول ال4 دول. في عندك كتاب سليم ابن قيس. سليم ابن قيس ده كتب كتابه كله وقال عاهد الله ما فيهوش ولا كلمة من أي حد غير موثقة من الإمام، ولذلك أنا ذكرته في المرة اللي فاتت وقلت إن هو الوحيد اللي كتب حديث السقيفة الصح، اللي طلع حديث السقيفة واللي حصل في السقيفة صح، ولذلك معظم المراجع دلوقتي ومعظم الحوزات بيتعاملوا مع كتابه. طيب الكتب دي، الكتب الموثقة دي ال4 دول
ذكروا في كتبهم الزيارة الجامعة. الزيارة الجامعة كتبها الإمام الهادي، وكل واحد فيهم سجل الزيارة الجامعة في أحد كتبه، لأن دي زيارة موثقة قالها الإمام كلها بحذافيرها، ما فيهاش كلمة من هنا ولا كلمة من هنا ولا غلط من هنا ولا غلط من هنا، دي كلها كلام موثق من قبل الإمام الهادي. الإمام الهادي بيقول إن جه واحد اسمه سليم بن قيس، اسمه المهم، قال له علمني زيارة لما أجي أزوركم أقولها. فالإمام أخذها فرصة وكتب الزيارة كاملة. الزيارة يا جماعة دي تقرأ عند جميع الأئمة، وتقرأ لكل إمام لحال. يعني لو رحت تزور الإمام علي الرضا تقرأ هناك، لو زرت العسكريين تقرأ هناك، لو أنت قاعد في بيتك ومش رايح على الزيارة اقرأها لو في الأسبوع مرة. لأن الزيارة دي عبارة عن إيه؟ إحنا ليه بنزور الأئمة أو ليه بنقرأ زيارتهم؟ الزيارة دي عبارة عن تجديد عهد زائد صلة رحم لرسول الله. ان احنا ما بننساش رحمك يا رسول الله، وما بننساش اولادك يا رسول الله، واحنا بنجدد العهد كل ما نقرا الزياره معاهم. طيب الزياره دي تجمع بايه؟ انا طبعا ما عنديش القدره ان انا افسر الزياره كامله اطلاقا، انما انا هاخد مقتطفات منها اللي تهمني في كلامي. الزياره دي اولها بتتكلم عن التوحيد وبعدين عن الولايه، ركزت عن التوحيد وعن الولايه، وركزت بالأخص في أولها كمان عن الإمام علي، من علي الهادي لعلي سلام الله عليه. ركزت على الإمام علي في الولاية، ركزت عليها تمام، وبينت لكم إزاي ربنا عايز من إيه من الأئمة، وطلب منهم إيه، وهم بيدونا إيه. طيب إحنا عارفين إن الكون بتاعنا فيه تقديرات محكمة في الكون، يعني من الذرة للمجرة كلها مقدرة. يعني ايه؟ كل شيء خلقناه بقدر. فالأقدار بتمشي في الكون كلها من قبل الله تعالى، كل شيء مقدر. إنما ربنا سبحانه وتعالى في تقديراته دي حط وسائط لنا، اللي إن هو يقدر هم ينفذوا. يعني في حساب دقيق في كل حاجة في الكون. تفكرش ان حاجة تمشي سهلة ولا سايبة ولا محدش بيلتفت لها. حساب دقيق من الملائكة، من اهل البيت، من كل شيء حواليك بيسجل لك، كل شيء حواليك مسؤول عن الكون بيسجل. زائد ان كمان ربنا سبحانه وتعالى لما نزل الانبياء في الارض، واحنا عارفين ان قبل ادمنا كان 1000 ادم، وان نزلوا انبياء 124 الف نبي، كل نبي كان ينزل كان ياخد عليهم عهد. ايه هو العهد؟ العهد انكم تآمنوا بمحمد وبآل محمد، وتوثقوا كلامكم معاه، وتعلموا اتباعكم بيه، وتعهدوني على انكم تنصروه في الرجعة. العهد ده موجود في سورة آل عمران آية 81. اسمعوا معايا. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما أتيتكم من كتاب أو حكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به. طبعا جاءكم رسول مصدق لما معكم، هم دلوقتي هم في عالم البرزخ والرسول في عالم الأرض مثلا، إنما هم عارفين إن الرسول ده هيصدق لكل الأنبياء، لأن الأنبياء كلها صورة من رسول الله، وكل نبي كان ياخد الأوامر من الله تعالى أو المنهج بتاعه عبارة عن جزء صغير لا يكمل بوصول الخاتم سلام الله عليه. جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. ثم قال أأقررتم وأخذتم على ذلك إصري يعني عهدي؟ قالوا أقررنا. قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. هسألكم الكلام ده يوم القيامة، وهسأل أتباعكم يوم القيامة إن وصلكم الخبر بمحمد خاتم الأنبياء وبآخر الأوصياء هيقولوا طيب إذن الإقرار والتعهد عليهم ليه؟ لأن محمد هو أول الخلق، هو آخر الأنبياء، هو أول الخلق وخاتم الأنبياء.
فلذلك يكون أول الخلق شاهد كل خلقتهم، وشاهد كل أفعالهم، وشاهد كل العهود بتاعتهم، وهو نزل بعد كده على الأرض يكون خاتم الأنبياء. بص انت لما نيجي نحكي دلوقتي مثلا، يجي واحد يقول ايه، انا بدعي وبقول لربنا اللهم عرفني نفسك، لان انت لو ما عرفتش ربك ما عرفتش ربك مش هتعرف دينه. لان يقول لك انا بعرف ربنا، انا بآمن بربنا، طب ربنا اعطيك قوانين وعليك اشياء افعل ولا تفعل، اذا انت ما انتبهتش ليها ما عملتهاش رحت. فهنا بتقول ايه، اللهم عرفني نفسك، فان لم تعرفني نفسك لم اعرف رسولك. اللهم اللهم عرفني رسولك، فإن لم تعرفني رسولك لم أعرف حجتك. اللهم عرفني حجتك. اسمع بقى هنا، إن لم تعرفني حجتك أضيع ضللت عن ديني. شوف الضياع فين، ضللت عن ديني. طيب ازاي احنا نحصل على كل المعارف دي؟ ازاي نعرف ربنا ونعرف رسوله ونعرف حجته؟ عن طريق ايه؟ ربنا سبحانه وتعالى بعت لنا وصايد في الكون عشان تعرفوا. الانبياء بيعرفوك بيه، الاوصياء بيعرفوك بيه. يعني انت لما تقول اعرف ربنا ازاي، اعرف امامك يعرفك بربك. طيب الزيارة الجامعة اللي هي بتعرفك بكل شيء، ولذلك هي جمعت كل شيء، فهمتك عن كل شيء، عن انبيائك وعن الاوصياء وعن ربنا عايز منك ايه وعايز منهم ايه وهم بيعملوا معاك ايه. الزيارة الجامعة دي بتبدأ بالتكبير. يعني احنا مثلا نيجي نقول ايه، انا هقعد النهارده بعد صلاة العشاء اقرا زيارة الجامعة. انا بقول لك في ليها قوانين، الزيارة الجامعة ليها قوانين. اول حاجة يستحسن، انا مش بقول لك لازم، بقول لك يستحسن تكون على وضوء، لانك في زيارة ولي الله. وقبل ما تزوره بتقراها، بتقول الله أكبر 100 مرة. ليه؟ لأن الرسول عليه الصلاة والسلام علمنا أنه لما كان في عالم البرزخ ولما طلع على السماوات فوق، كان بيقول كان قدامي حجب، كل ما أجي على حجاب أكبر 100 مرة يتفتح، أكبر 100 مرة يتفتح الحجاب ده واللي وراه واللي مع التكبيرات 100 مرة بتفتح الحجب. فأنت عشان تقرأ الزيارة الجامعة بتكبر 100 مرة لتدخل في الزيارة. طيب وأول ما تدخل في الزيارة بتقول السلام، بتسلم عليه. السلام ده هو عبارة عن إيه؟ عن إنك بتعهدهم إن أنت بتجدد العهد معاهم. أصل إيه السلام عليكم؟ على فكرة السلام ده اسم من أسماء الله، وربنا أخذ الاسم ده وأعطاه لنا هدية. استعملوه في حياتكم، استعملوه في علاقاتكم، استعملوه في كل شيء. ده اسمي أنا. ولذلك أنت لما تدخل على جماعة وتقول لهم السلام عليكم، يعني معناته إيه؟ أنا مش جاي بأذية، أنا جاي بسلام، والسلام ده من قبل الله تعالى. فلذلك أنت تدخل على الإمام كمان بكلمة السلام، فتسلم على الإمام وبعدين تبتدي تقرأ الزيارة بتاعته. طيب نيجي نشوف هنا، هديك بعض الفقرات من الزيارة. هنا يقول لك ايه، وإياب الخلق إليكم وحسابهم عليكم. ده ربنا بيتكلم هنا بيقول إياب الخلق إليكم، رجوعهم إليكم وحسابهم عليكم. ما تفكرش ان الحساب هنا حساب يوم القيامة، هنا حساب في عالم البرزخ هيكون، انما هيكون جزء من حساب يوم القيامة. طيب يجي هنا يقول لك ايه، هنا يقول لك إياب الخلق إليكم. اوعى تفكر الخلق بس احنا، كل مخلوقات الله في الكون ترجع إلى الإمام، من طيور، من حيوانات، من حشرات، من إنسان، من أشجار، من كل ده يرجع إليه. ليه؟ لأن هو أداله الولاية التكوينية. الولاية التكوينية دي اتكلمت عنها الزيارة كمان. الولاية التكوينية اللي هي التفويض الكامل في الكون، تفويض بأمر الله، تفويض بإذن الله. ربنا اداهم الأمر. ولذلك هنا عندك هنا يقول لك ايه، اسمع هنا الحتة دي، فصل الخطاب عندكم وآيات الله لديكم. طبعا آيات الله احنا عارفين آيات الله اللي هي ايه، الأئمة آيات الله، والقرآن آيات الله، والكون آيات الله. فكل آيات الله لديكم وعزائمه فيكم
ونوره وبرهانه عندكم. شوف الكلام، عزائمه فيكم، عزيمة الله في الأئمة، ونوره وبرهانه عندكم. بعدين اسمع الحتة دي كتير مهمة، يقول لك ايه؟ وأمره إليكم، وأمره إليكم. لأن عندك في القرآن، عشان تعرف القرآن يتوافق مع الزيارات. أمره إليكم، هنا القرآن يقول لك ايه؟ وألا له الأمر والخلق. الأمر والخلق لله، ثم أعطى الأمر والخلق إليكم. يبقى عرفنا دلوقتي التوكيل من قبل الله ازاي جه؟ الأمر إليه، إنما هو فوضهم في الأمر إليه. طيب يجي في حتة تانية يقول لك ايه؟ الراغب عنكم مارق، واللازم لكم لاحق، والمقصر في حقكم زاهق. الراغب عنكم ده مين؟ يجي واحد يقول لك أنا مسلم، بصلي وبصوم وحجيت وعملت عمرة وبصلي صلاة الليل وبطعم الفقير وبتصدق وبطلع الزكاة من مالي، ايه ناقصني؟ بقول لك في فرق. انت في صلاة الجمعة لما تدخل في صلاة الجمعة بتحس ان الخطيب او الامام المسجد بيقول لك بيرفع ايديه بالقنوت: اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات. ليه بيفرق بين المسلمين والمؤمنين؟ في فرق طبعا. ايه هو الفرق؟ اول حاجة الفرق واضح، المسلم وقف على الاول، المؤمن دخل. دلوقتي هقول لك دخل ازاي. المؤمن كمل والمسلم وقف. انما لما بحكي الكلام ده مش معناته ان كل انسان دخل في مذهب اهل البيت صار من المؤمنين، لا، لان في ناس من الشيعة مستهترين، يعني دخل شيعي بس مش مؤمن زي ما ربنا طالب. ايه ما ربنا طالب قال ايه؟ اسمع في القرآن قال ايه هنا. قال المؤمن اعلى مرتبة، اللي هي بقول لك ايه؟ قل لو كانوا مؤمنين حقا لنصرهم الله، لقوله تعالى: وكان حقا علينا نصر المؤمنين. انما احنا شايفين في مؤمنين منتصرين دلوقتي؟ طيب لو كانوا مؤمنين حقا لأعلى الله شأنه، لأن لقوله تعالى: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون. لو كانوا مؤمنين، لو كانوا مؤمنين حقا ما كانش جعل الكفار عليهم سيطرة. ليه؟ لأنه قال: ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. إنما دلوقتي الكفار داخلين عليهم ولا لا؟ لأنهم مش مؤمنين حقا. طب من هم المؤمنون حقا؟ تعال أقول لك بقى من هم المؤمنون حقا. القرآن يجاوبك، يقول لك إيه؟ بسم الله الرحمن الرحيم: الذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. الذين آمنوا وعملوا الصالحات، مسلم، وآمنوا بما نزل على محمد. كمان إيمان تاني اللي هو إيه؟ نزل على محمد: يا أيها النبي بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته. لو آمنت بالحكاية دي اللي هي الولاية دخلت في صف المؤمنين. لو ما آمنتش بالولاية ضلتك على الباب واقف بالمسلمين. فهنا في فرق. إنما دخلت وآمنت بالولاية، الولاية لها شروط. مش أي واحد أنا بقى أحب الإمام علي ويقع بينك شغلة يا علي ويجي ابنك يبعرفش إيه يا علي. مش ده الإيمان اللي إحنا طالبينه. الولاية لها شروط. اسمع معايا شروطها اللي ربنا ذكرها في القرآن. قال لك: التائبون، العابدون، السائحون، الراكعون، الساجدون، الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظين لحدود الله وبشر المؤمنين. ختمها بالمؤمنين. ولذلك انت لاحظ في القرآن ربنا لما بيتكلم: يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا، يا أيها المؤمنون، ما بيجيبش سيرة المسلمين. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولم يدخل الإيمان إلى قلوبكم. الإيمان ما وقر في القلب ونطق به اللسان. طيب يعني مثلا أديك فكرة: واحد من الشيوخ الكبار قوي اللي بيطلعوا على المنابر وبيسقفوا لهم وبيهللوا لهم بمنتهى، مش عايز أغلط عليه أنا، بس منتهى الحماقة يقف يقول إيه؟ قعدت في المدينة 20 سنة وما زرتش رسول الله ولا مرة. ليه؟ لأنه إنسان ميت ما يختلفش عني وعنك، أزوره ليه؟ مش هستفيد منه حاجة. طبعا دي حماقة.
لان لو اي واحد بس يقول له كلمه بسيطه، ولد صغير يقول له انت في الصلاه بتقول ايه؟ السلام عليك ايها النبي، بتسلم على ميت؟ دول الجماعه دول خليهم على جنب، دول ملناش دعوه بيهم، لان دول كلامهم لو تقعد تجادلهم ما حججت جاهلا الا وغلبا. غلبا الامام علي بيقول لك كده، دي من حماقه يعني. طيب هنا احنا قلنا ايه بقى؟ الراغب عنكم مارق، يعني مش داخل. هنا والمقصر في حقكم زاهق. مين المقصر في حقكم؟ يعني لما يجي واحد يقول لك انت قصرت في حقي، معناته انك بتعرف حقي بس ما عملتهوش. اما ما جيش لواحد بيعرفش تقول له انا قصرت في حقي، قالك ما اعرفش حقك ايه هو. انما انت قصرت في حقي يعني عارفه بس ما مشيتش فيه. فالمقصر في حقكم. بذمتكم دلوقتي انا لما اسال اي اسره فيكم، امسك ولد او بنت من ولادك، سمي لي اسماء الائمه، سمي لي ترتيبهم، سمي لي كل امام اتولد امتى ومات امتى، سمي لي كل امام لو فقره او كلمه او حديث من احاديثه، محدش هيعرف. انا جربتها هنا، جربتها للتين ايجر اللي هم 17 18 19، الله يعطي. اسأل بعض الناس اللي تايهين في الدنيا يقولوا عن حالهم انهم موالين لاهل البيت، قل له في فرق بين حي على خير العمل والصلاة خير من النوم؟ اسأل شوف هيجاوبك يقول لك ايه. اسأل اي واحد من التابعين لاهل البيت ايه معنى الولاية التكوينية، هيقول لك ايه؟ الامام بيدعي وربنا بيستجيب له. لا يا حلو مش كده، على قد معلوماتهم. ولذلك انت عشان تكون مؤمن وعشان تكون داخل في الايمان صح وتقول عنك انك جعفري وانك تابع الامام جعفر الصادق وانك وانك وانك، بدك تلتزم بكل الاشياء دي، بدك تدخل وتتعلم وعلم نفسك. ما تفضلش قاعد على البساطه كده، وانا بروح على الجامع وبصلي الصبح والله وبعمل وبخلي وبامن برسول الله وبالامام علي. ده مش ده الايمان اللي مطلوب. طيب الإمام عنده قدرة إنه يغير الكون. يجي واحد يسألني سؤال وسألوا لي إياه، إذا أنت بتقولي الإمام عنده القدرة دي، ليه الإمام علي دخل في الحروب وتعرض للقتل وقتل أصحابه؟ ليه ما استخدمش الولاية التكوينية؟ ليه الإمام الحسين ما طلعش المية إذا عنده الولاية التكوينية؟ ليه الإمام علي الرضا شرب السم؟ ليه الإمام الحسن ما كانش يعرف إنه حط له السم؟ ليه وليه وليه وليه؟ يا جماعة في حاجات تقديرات، يجي القدر للوقت ده يقفل. يعني يكون الإمام عارف إنه هيموت في اليوم الفلاني في اللحظة الفلانية بالطريقة الفلانية، فيستسلم لقضاء الله ما يعترضش، بحيث إنك أنت شوف الحكاية دي اتحققت في الإمام علي. الإمام علي وهو طالع على المسجد كان لقى الوز في الحديقة بتاعتهم بتصرخ، قال لهم صائحات وبعد قليل نائحات. سمعته مين؟ أم كلثوم. راحت لاخواتها قالت لهم الحقوا الحقوا أبوكم بيقول كذا. وكان داخل على المسجد وشايف ابن ملجم وقومه، حرك له النومه بتاعته لانه كان نايم على وشه الشيطان ابن الشيطان ده، ومع ذلك عارف انه هيقتله وعارف انه هيتقتل بسيفه وشاف السيف معاه، ومع ذلك استسلم لقضاء الله. ولذلك الحسين عليه السلام اللي عناه كله واللي عنوه وراه دخل من بوابه الله الكبرى، ولذلك ربنا اعطاه عطاءات كبيره قوي لانه استسلم استسلام تام ما يقدرش عليه حد يعمله أبدا، لا في القبلة ولا في البعد أبدا. اللي عمله الحسين عليه السلام لا يستطيع أي مخلوق يعيده تاني أبدا. استسلام كامل لله، قدم لله ولاده، قدم نفسه، قدم روحه، قدم كل حاجة في سبيل رضاء الله فقط. ولذلك الله رفعه لغاية الآن. شوف ازاي لغاية الآن وبكرة كل الأنبياء، أرواح الأنبياء والملائكة في زيارته. وقفة عرفات في مكة، وقفة عرفات في تحت قبة الحسين أعظم وأضبط من وقفتهم في جبل عرفة في مكة عند الله. طيب الإمام ممكن يحل لك كل المشاكل اللي في الدنيا كلها كلمة واحدة ممكن يقولها لك تفك بها معضلات كبيرة. يقدر يغير من كل الأشياء اللي حواليك. يقدر إذا أنت توجهت إلى الله سبحانه وتعالى ببركة إمامك
وقلت لإمامك ساعدني في الدعاء إلى الله، أنت خليفة الله على الأرض، يقف معاك ويساعدك ويظبط لك دعائك. يعني مرة واحد مثلا بيسأل الإمام عليه الرضا، بيقول له إيه هو الحب؟ ده بيحب دي ودي بتحب ده وده، إيه هو الحب؟ بمنتهى البساطة حللوا الكلمة دي، ويا ريت الناس كلها تعرفها. الحب هو عبارة عن قلوب خلت من حب الله فأذاقها الله وبال حب غيره. هذا هو. في حاجة اسمها الحب لله والود للناس، في ود وقبول واستلطاف، إنما الحب يكون قلبك معبي بحب الله وبحب أهل الله بس. طيب هنا أنا هديك بس فكرة دلوقتي، فكرة بسيطة. لسه الحتة الثالثة بقى، اللازم لهم لاحق. إذا التزمت بإمامك وتتبعت خطوات إمامك وعهدت إمامك بإيه؟ بالزيارة. إحنا قلنا إن زيارة العهد بنقولها في الفجر 40 يوم، بتبقى خلاص أخدت العهد بينك وبين الإمام المهدي إنك تكون معه، بتعدي. إنما كل أسبوع لو زرت إمامك زيارة واحدة، وزرت الأئمة كلهم زيارة واحدة، تجديد العهد معهم كلهم، ومع الأخص مع رسول الله وبعد رسول الله الإمام عليه السلام. طيب نجدد العهد معهم إزاي؟ بالزيارة، بالدفاع عنهم، بالكتابة عنهم، بنشر أخبارهم، بنشر أحاديثهم، بالدفاع عنهم بقلبك، بلسانك، بإيدك، بكل شيء. أنت بتدافع عن إمامك وإمامك شايفك. الإمام المهدي بيكون ملاحظ حركاتك ومكتوبة وبتوصله كل أعمالك، كل أخبارك بتعملها كلها بتوصل للإمام المهدي. والإمام المهدي عنده عيون بيرى فيها جميع العالم، وبيبقى شايف أنت بتعمل إيه وعارف أنت بتعمل إيه. يعني أنت لما تيجي تنوي إنك هتزور الإمام أو تنوي إنك هتقدم له زيارة، عندك انت حاجة غريبة قوي، ان مجرد انت نويت وما قدرتش تعمل، يا ترى تتكتب لك حسنة وكأنك زرت؟ نعم. ليه؟ لان احنا عارفين ان ربنا سبحانه وتعالى حط على كل انسان في الكون ملكين، رقيب وعتيد، ومن رحمته ارحم الراحمين قال لهم ايه؟ على هوى نيته بتدوله الحسنة، واذا عملها تكتبها له حسنة، وإذا عمل إذا نوى سيئة وقفوا 7 ساعات، عملها اكتبها له سيئة. إنما هناك الحسنة ب10 أمثالها ويضاعف الله لمن يشاء. إنما عملها اكتبها له سيئة، ما عملهاش اكتبها له حسنة. طب يجي واحد يسأل، طب إزاي الملائكة بتعرف نيتك؟ مثلا أنا نويت دلوقتي إن أنا أعمل شغلة، ما اتكلمتش مع حد، ما قلتش لحد، بس نويت أعمل خير وأنا ساكتة. بيقول لك إن ربنا سبحانه وتعالى بيطلع من جسم الإنسان على هوى نيته رائحة تفهمها الملائكة، فالملائكة تاخد الرائحة بتاعتك دي وتسجلها لك نية طيبة. إذا نويت نية شريرة تطلع من جسمك رائحة بتفهمها الملائكة، فبيكتبها لك. قبل ما يكتبها لك بتاع اليمين بيقول له امسك 7 ساعات، نفذ اكتب، ما نفذش حسنة. شايف ازاي؟ لان انت ما بتعرفش جسمك متكون من ايه، ما بتعرفش اللي حواليك ايه، يعني الكون اللي حواليك مجهول، لان ربنا قفل عينينا عن انه نشوف الاشياء المخلوقات التانية. في مخلوقات كتير حواليك، انت قاعد في غرفة دلوقتي ما تعرفش مين اللي حواليك في الغرفة، انت بس تذكر اسم الله وتذكر اسم اهل الله، الغرفة كلها تتعبى بمحبين الله من العالم التاني، سواء من اخواننا الجن سواء من الارواح الطيبة، بتتعبى وتقف تسمعك. انما انت حاسس بكده؟ مش حاسس. ولذلك ربنا هنا حاطط على عينينا غطاء. امتى الغطاء ده ينكشف؟ لما يظهر ملك الموت قدامك، فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، تقدر تشوف الملائكة وتقدر تشوف أرواح أهل البيت أمامك. طيب أنا كنت عايزة أديكم بس مثال بسيط، طبعا مش طويل، بس مثال بسيط للولاية التكوينية بتاعت أهل البيت على الكون وعلى القرآن. احنا عارفين القرآن فيه مجموعة فاعلة في القرآن، المجموعة الفاعلة تتكون من رسول الله عليه الصلاة والسلام مع أهل البيت مع بعض الملائكة مع بعض الأنبياء.
لما تقرأ القرآن اسمع، لما يجي يقول لك إنا نحن، اعرف المجموعة الفاعلة بتتكلم. يجي يقولوا لك في كتب التفاسير الله يتكلم بعظمة، لا، الله لما يتكلم بيقول إني أنا الله. فاهم إزاي؟ إنما لما تيجي تسمع المجموعة الفاعلة في القرآن تتكلم، فتح عينيك، اقرأ القرآن بوضوح، اقرأ القرآن بتفهم، اعرف وانت بتقرأ إن في مجموعة بتتكلم. يعني أنا هديك بس مثال بسيط مش طويل، هديك من سورة مريم. بتقول إيه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد، ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك ربي شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب قاله ربي رضيا. واحد واقف بيدعي وبيقول له إيه؟ يعني شوف حتى من قيمة الأنبياء وعظمتهم، من قال له كانت امرأتي عاقر. لو واحد من دلوقتي مرته ما بتخلفش، روح يا ابني اتجوز غيرها وعند ربنا حلل لك 4 وحلل لك معرفش ايه. انما ده قال لك كانت امرأتي عاقر وما جبتش ولاد وضلتني معاها لغاية ما كبرت وهن العظم مني واشتعل الرأس شيء. وهن العظم لأن عارفين ان جسم الإنسان لما يبتدي يضمحل بيخس، الدهن بينزل، بعدين اللحم، وبعدين يبتدي يدخل في العظام إذا وهنت العظام انتهى الموضوع. واشتعل الرأس شيبا، شوف الكلمة اللي قالها ولم أكن بدعائك ربي شقيا، يعني كل ما أدعي كنت تجاوبني. طب جاوبني بقى المرة دي ليه؟ لأن هو وقف هنا فين؟ في محراب مريم. لما دخل على مريم وقال لها أن لك هذا، قالت إنه من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. فهم على طول، نبي فهمها على طول، لقطها. قال لك لكان هنا بتنزل عليها الملائكة وبتجيب لها الحاجات، وقف في نفس محراب مريم ودعا الدعوة دي. وعشان كده لما دعا في وقت في نفس المحراب استجاب له الله. خد بالك هنا المتكلم معاه هو ربه وليس الله، ربه يتكلم عن طريق الله. هنا قال له ايه؟ يا زكريا اسمع الكلام، إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى. إنا هنا المتكلم المجموعة، إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى. أنا باخد الوقت أكتر. لم نجعل له من قبل سميا. دي كلمة برضو تقف عليها تحتها خطين، لأن الأسماء بتسمى من قبل الله تعالى. وإحنا عارفين طبعا اتكلموا في المنابر كتير كيف ربنا سمى زينب والحسن والحسين إلى آخره. الأسماء تسمى من قبل الله. لم نجعل له من قبل سميا، وربنا قصد يسميه يحيى لأنه هيكون حي في عالم البرزخ، لأنه هيموت شهيد. يعني كلمة يحيى تديك إشارة إنه هيموت شهيد. قال ربي، هنا الكلام يعني هم بيكلموه إنا نبشرك. قال ربي أن يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. هو بيتكلم مع ربه. هنا يردوا عليه قال، شوف هنا بقى، قال كذلك قال ربك. يبقى في مجموعة بتتكلم مع زكريا تقول له قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. هنا المتكلم شايف كيف الديالوج بين 3، هو بيدعي بيتكلم مع ربه، والمجموعة الفاعلة بترد عليه، وبترد عليه بتجيب له الإجابة قال ربك. طبعا قال ربك به عن أمر الله. قال رب اجعل لي آية. هنا يعني هو ساب المجموعة الفاعلة وتكلم برضه مباشرة مع الله. قال رب اجعل لي آية. قال طبعا قال ربه عن طريق المجموعة آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشية. يعني شوف الطريقة ازاي. قال له اديني آية. قال له آياتك ألا تكلم الناس، يعني ما عندكش قدرة على الكلام، إنما عندك القدرة على الإشارة. فخرج من المحراب وشاور لهم سبحوا بكرة وعشية عشان يجيكوا الولي اللي يمسك دين الله. أنا هقف لغاية كده النهاردة وبكفي لغاية كده، بس اديتكم فكرة عن الولاية التكوينية وعن المجموعة الفاعلة في القرآن، وعن ما تنسوش الزيارة الجامعة. الزيارة الجامعة لو بتحب رسول الله وبتحب أهل بيت رسول الله اقراها كل أسبوع مرة. نقف لغاية كده النهاردة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.